اللهم صل على محمد وآل محمد. حديقة عنب، هذا العنب شدة تركي، صلى على محمد وآل محمد. هذا العام ضرب وما حمل، هو وهذا، هذا اخوه، صلى على محمد وآل محمد. هاي شاخة حامل عنقود، هذا اثنين وهذا ثلاثة، هذا زوج، صلى على محمد وآل محمد. هذا ما يقارب، هذا الهرش شايل له بال125 عنقود. واغلب الهلالي احد الحدايق يقولون خصل منه، خصل من الحمل. هذا كله كلاوات، الله وكيلكم كله كلاوات، بس وخر الورق عنه. اي واحد يقول لك اقطع العنقود، قل له انت كذاب. اقطع بس الورقة عن العنقود، كل ما عليه. صلى على محمد وآل محمد. هاي شايله فوق 150. هذا كذلك كذلك. كل واحد يقول لك خصل من العنقود من الهرش عناقد على مود الحبايه تكبر، كذب. انا هذا العام عندي هرش غادي شاله بال125 عنقود، خير من الله. حجم الدوكه مال مي العنقود الله يشهد كيلو ونص، واغلب العناقيد يعني وصلت عندي كيلوين. شوف هذا العام ما عندي حمل ضربا، يعني انا هو حتى مو بس. صلى على محمد وآل محمد. خرص طالع، هذا عنقود، وهذا اثنين، وهذا ثلاثة، وهذا أربعة. صلى على محمد وآل محمد. وكلش خشنات. وعندي داية السنة الجاية إن شاء الله، يعني أقدر أبيع منها أقلام، سويت أقلام كلها من هذا النوع. ويوم تروج أراويكم العنب شنو، حتى ما أغش أحد، لا أغش لأحد ولا شيء. إذا مو شدة تركي وأبيض مرجوع. صلى على محمد وآل محمد. يعني هسه هاي الشاخة اللي عندي شايلت لها 50 عنقود. صلى على محمد وآل محمد. عندي هذا حلواني، كاميرا عليه شمس، هذا حلواني. صلى على محمد وآل محمد. هذا أول سنة يحمل. هذا خرصوه حتى شنو الدفع يصعد للعنقود، ما يبقى بالهرش، يعني بهذا النبع الجديد مالته هذا كله يتخرص حتى يروح الدفع والقوة مالت الهرش تروح للعنقود. صلى على محمد وآل محمد. شوف ايش قد حامل هاي الشاخة، ايش قد حاملة، حاملت لها 5 عناقيد. صلى على محمد وآل محمد. طبعا هنا جاي ازقي هاي، يعني كل 4 ايام اطو مي، كل 4 ايام اطو مي. وشكو واحد يقول ما يصير تطو مي بوقت التوريد، هذا هم يكذب عليك، وهذا ما يريد لك الخير، ما يريد يصير عندك الحلال. هذا الزرع مالتك يريد يموته وبوقت التوريد بيكم اتطو مي حتى لو 3 ايام مو 4، كل 3 ايام اطو مي. هاي يعني كل 4 ايام اطو مي. صلى على محمد وآل محمد. هاي طبعا اقلامهم شدة تركي وحلوان، كله شدة تركي وحلوان ابيض، كله ابيض. عندي طبعا هنا قليل، يعني شتلات عنب اسود. هذا كلها ساعة الاقلام كلها شدة تركي. طبعا دبيت كيمياوي، سماد، داب، ركب. خير من الله. صلى على محمد وآل محمد. شوف خاف التصوير ما واضح لان جهازي مو ايفون، يعني نقول تصوير واضح. شوف هذا، صلى على محمد وآل محمد. ايش قد حامل، صلى على محمد وآل محمد. ايش قد حامل هذا نزل السيم. شوف شلون نزل السيم. okay. هذا راد له خشب، كل هرش النوف جوا خشبه. صلى على محمد وآل محمد. على قد القوة ما تلقاه، ومي يومية، المي مستمر، وسماد حيواني وسماد مركز. هاي شوف الورقة ايش كبرها، صلاة على محمد، أكبر من كف ايدي، يعني ايد تضيع بيها، هاي ايد تضيع بيها يعني. هاي شوف عندي أقلام، أقلام زارع، أقلام موجودة. إن شاء الله كل سنة نقلم جديد. صلى على محمد وآل محمد. هذا من يروج، أنا أصور لكم الحديقة، وإذا أكو ضمانة اللي يريد ضمان هم موجودة ضمانة، أضمن إياها.